بسم الله الرحمن الرحيم. أول كلمة طيب. طيب معني باك. لا إله إلا الله محمد رسول الله. دوم كلمة شهادة. شهادة معني گواہی دینا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سوم كلمة تمجيد. تمجيد معنی بزرگی. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. چہارم کلمہ توحید. توحید معنی اکیلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. پنجم کلمہ استغفار. استغفار معنی بخشش. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب. إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ششم کلمہ رد کفر. رد کفر کا معنی کفر کا انکار کرنا. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به. تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أول كلمة طيب. طيب معني باك. لا إله إلا الله محمد رسول الله. دوم کلمہ شہادت. شہادت معنی گواہی. أشهد أن لا إله إلا الله وحده
وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. सोम कलमा तमजीद। तमजीद मानी बुजुर्गी। سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. चहारुम कलमा तौहीद। तौहीद मानी अकेला। لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. पंजम कलमा इस्तिग़फ़ार। इस्तिग़फ़ार मानी बख्शिश तलब करना। أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب. إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. शशम कलमा रद्द कुफ्र। रद्द कुफ्र का मानी कुफ्र का इनकार करना। اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. अव्वल कलमा तय्यब। तय्यब मानी पाक। لا إله إلا الله محمد رسول الله. दोम कलमा शहादत। शहादत मानी गवाही देना। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. सोम कलमा तमजीद। तमजीद मानी बुजुर्गी। سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. चहारुम कलमा तौहीद। तौहीद मानी अकेला।
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. पंजम कलमा इस्तिग़फ़ार मानी बख्शिश। أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. शशम कलमा रद्द कुफ्र का मैनी कुफ्र का इनकार करना। اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أول كلمة طيب معني पाक. لا إله إلا الله محمد رسول الله. دوم कलमा शहादत मानी गवाही। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. सोम कलमा तमजीद मानी बुजुर्गी। سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. चहारुम कलमा तौहीद मानी अकेला। لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير
وهو على كل شيء قدير. पंजम कलमा इस्तिग़फ़ार मानी बख्शिश तलब करना। أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب. إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. शशम कलमा रद्द कुफ्र का मैनी कुफ्र का इनकार करना। اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. अव्वल कलमा तय्यब मानी पाक। لا إله إلا الله محمد رسول الله. दोम कलमा शहादत मानी गवाही देना। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. सोम कलमा तमजीद मानी बुजुर्गी। سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. चहारुम कलमा तौहीद मानी अकेला। لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. पंजम कलमा इस्तिग़फ़ार मानी बख्शिश। أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا
إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ششم کلمہ رد کفر کا معنی کفر کا انکار کرنا. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به. تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اول کلمہ طیب معنی پاک. لا إله إلا الله محمد رسول الله. دوم کلمہ شہادت معنی گواہی. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سوم کلمہ تمجید معنی بزرگی. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. چہارم کلمہ توحید معنی اکیلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا. ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. پنجم کلمہ استغفار معنی بخشش طلب کرنا. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم. إنك أنت علام الغيوب. إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ششم کلمہ رد کفر کا معنی کفر کا انکار کرنا. اللهم إني
أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله.